سلام عليكم، مرحبا بكم في قناة شوت 360. لا تنسوا اللايك والاشتراك ومشاهدة ممتعة. انا شوف، انا هي زياش ما هضرش عليه الركراكي. رجعوا ال conférence ديالو، ما هضرش عليه بزاف. c'est vrai كانت la question على زياش وقال كنتمنى ليه التوفيق، ولكن انا tant que شوف، الا كان شي واحد spécialiste في هذا الشيء ديال هاد le cas زياش، انا ما فاهمش فيه بزاف. ديالاش؟ ما يمكنلوش يلعب البطوله، سمعت، parce que la fédération. ميركاتو، ما سيرش ميركاتو. ولكن واش يمكن له يلعب la Coupe d'Afrique؟ بغيت نعرف واش كاين مع الوداد؟ لا، la Coupe d'Afrique مع l'équipe nationale. bien sûr يقدر يلعب. يمكن له يلعب. bien sûr. Donc c'est القضية صح. لا، هي الاخر سميتو بوصوفه ما كانش عنده فرقه لعب Coupe d'Afrique. Donc صافي. هي la scène اللي كاينه، la scène peut-être مازال ما عارفينش انا، puisque normalement ملي سمعت déclaration ديال ركراكي. بلاتي الله يعطيك السر. جاتني قرعه. تصفيقات. صحة وراحه. تبارك الله على سي شواب، تبارك الله عليك. قلت ان زياش ما غيكونش مع النخبة الوطنيه، c'est sûr بواحد النسبة كبيره، mais ملي شفت la liste عاوتاني ديال طارق سكيتيوي ما لقيتش زياش. دابا وليت كنشوف دابا مع الحساب الهضرة ديال الركراكي تم غادي اللي لقيتي في la liste ديال ديال السكيتيوي راه ما كاينش مع الركراكي، donc ما كاينش زياش مع السكيتيوي، donc peut-être مازال ما. دابا انتوما دابا حنا ثلاثة بينا. ثلاثة بينا، لعابه اخرين ما كاينش مع الطارق وما كاينش مع لا. شكون هو؟ شكون اللي ما كاينش؟ بحال le numéro 6 ديال الماس ما كاينش مع طارق. شكون هو ال numéro 6 ما كاينش معاه؟ اسامة ديال الماس، milieu terrain ديال الماس. مالو؟ ما كاينش l'équipe nationale، ما كاينش في liste. ما كاينش مع سكيتيوي؟ ما كاينش مع طارق وما كاينش مع الركراكي. وعلى كان كيكون مع الركراكي؟ ما كاينش مع طارق. donc ما كاينش. دابا انا بغيت غير نسالكم زعما واش زياش وبوفال عندهم بلاصتهم؟ واش زعما à votre avis يمكن لهم يكونوا؟ bien sûr. انا عندي خاصهم يكونوا بحال كيف كاين سايس. برافو عليكم. اخ. انا بالنسبة لي. لا، انا متفق معاك، انا طولا وعرضا في هذا الشيء كتقول فيه انت، ولكن الاختيار جا على ايت بودلال pour remplacer نايف اكرد. اش بان لكم في le choix ديال ايت بودلال؟ انا je suis pour ايت بودلال. قلتها قبل فاش كنا كنهضروا على le cas ديال باعوف مع ايت بودلال. C'est vrai باعوف دار compétition مزيانه في la Coupe. ولكن السي عبد العظيم ناقد في ديك الشيء. on est en train de préparer une Coupe d'Afrique. الناخب وطني في conférence de presse قالنا Coupe d'Afrique ما نقدروش نلعبوها ب les jeunes. علاش جيب ايت بودلال؟ انا ايت بودلال c'est un jeune، non؟ ولكن هادشي اللي قال. هادشي اللي قال هو. معاك. جيب لي défenseur عنده l'expérience ملي حنا لاعبين كن préparer Coupe d'Afrique. عيط الوادني، عيط الخفيفي، عيط لشي واحد اللي كيف l'équipe nationale ديال طارق. عيط على normalement. عندك سعدان. منطقيا مروان سعدان. بوفتيني. عندك اللاعب. اخر كاين تما مازال، oui. غير ما يكونش contradictoire في le discours ديالو، حيت كيقول هضره وكي appliquer l'inverse ديالها. ماشي كت appliquer l'inverse، ترى في 48 ساعة الهضرة اللي قلتي لنا الجمعة ماشي اللي وقعت نهار الحد. Donc هنا كنهضروا، الا كنا كنهضروا دابا على les speechs ديال les entraîneurs، انا قلتها شحال هادي، mais هاد المرات الاخرى في les conférences de presse كانوا شوية غاديين مزيانين، ما كانش ديك la tension بين الصحافة ولا l'entraîneur مع الركراكي. قلت c'est bon، ماشي مشكل. اما انا بالنسبة لي الركراكي كان شحال هادي يعطينا la liste، تكتب طيح في la site، في ال site ديال la fédération، ها هما les ديال les joueurs convoqués، الله يعاوننا يعاونكم، سير الماتش ديك الساعات، وديك الساعات نشوف شنو كاين. شكرا لك على المشاهدة، لا تنسى اللايك والاشتراك. أراك في الفيديو القادم.